السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الكمبيوتر من شركة الدلفي، وهذا رقمه هون. okay، بدنا نحاول نلغي ال immobilizer تبعيته. هذا انا هلا افكه هون، في chip لازم نقراه وبكفي الفيديو ان شاء الله. هلا انا فكيته للغطا هذا هون، اكيد بتحميه شوي شوي، وانتبه ما تجرح شي. هذا هو ال chip 95640. هلا منه مبين هو مزبوط، بس انا شفته يعني. هلا هذا لازم ينفك من محله وينقرأ ان شاء الله خير. هلا صار مبين. ما تنسى تعلم، انا علمته هون رقم 1، وشوي بالبرداغ نظفه شوي من هون، كمان من هون، مشان ينقرأ معك بنظيف. يستحسن ينشال من محله. هذا انا فكيته لهذا، بتنظفه هون مشان يطلع معك بهاي يعني، تسحب القصدير. تمام. هلا انا ركبته هون وقلنا رقمه 95 99. فيك تقرا انت باي مبرمجة، بس انا هذا برتاح فيه اكتر شي. 640 read. هلا بعمل له انا save. انا حاطط file على ال desktop مسماه D TM. اكتب هلا 90 95 640. نحافظه. أول خطوة هلا قريناه. مثل ما ملاحظين هون بيكتب لك هون not version، يعني هذا مسجل. وبنلاقي هون ال pin code تبعه ال BQ 7 F، حكينا هديك مرة عنه عن ال BSI. هيدي مشان اللي حابب يسأل، هيدي الصينية من الصين، منا original. حجرب انا ركبها، مشان في كثير ناس تقول لي هيدي original ولا صينية. هلا ال original انا غالية شوي، بس بنحاول اول شي بهيدي. بدي افكها هيدي وبقلبها chip، لازم بحط بقلبه لهذا ال chip هذا الرقم. okay، حفكه ونعمله مع بعضنا ان شاء الله. هذا هو، بتقلبها بتشوف في chip هوني، chip 24. انا علمته لهذا، لازم نقراه وخليكم معنا. هلا هون بناخد ال chip اللي هو 2402 وبنقراه. بتلاقي هون كلياته اعطاني F ات. هون الاربعة هدول، الاربعة bit هدول نكتبهم بس بالهالجنب من هون، بنكتب الكود اللي هو B، بس بدنا نكتب مثلا هلا B، بدك تنتبه على الكبير والصغير هون، ايه حرف كبير B Q، بعدين 7 7، بعدين F، BQ 7 F. تمام. هلا بنكتبهم بال EPROM. كتبناه، نرجع بنقرا نأكد. تمام. هلا هو هون مثل يعني كأنه BSE، وال BSE بقلب الكود، ايه مشان يتجاوبوا مع بعضهم. هلا انا هذا برجع بركبه محله وبنوصل التوصيلات هون. هون لحمنا ال plus وال minus وال CAN high و CAN low. وهلا على التجربة مثل ما شايفين هون هذا عم يضوي ويطفي هون 100% شغال، يعني فينا نقول ال Wegfahrsperre راحت، ما بقى في Wegfahrsperre. بس هو عنده مشكلة تانية بالطرمبة، هيدي مضروبة طرمبة الديزل على سبراي بتدور، بس يخلصوا الديزلات عم تطفي معه. انا حوقف الفيديو، بس كان انا الطريقة كيف الواحد بده يلغي ال Wegfahrsperre ال immobilizer، ومشي الحال الحمد لله. وان شاء الله يعجبكم هالموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.